عسلامة ومرحبا بكم. باش نقدم لكم اليوم الروسيت متاع السلطة مشوية التونسية على الباربيكيو. فريمون حاجة بنينة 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 على الآخر. تنجموا تعملوها سورتو توا مع الطقس بدا يسخن، تعملوها وتنجموا تخزنوها، يعني تعملوها في حكوك ودبابز في الكونجيلاتور، وقت اللي يعني تشتهيوها تخرجوها في كل وقت. Alors aujourd'hui je vais vous présenter la salade meshwiya, la tunisienne, au barbecue. Elle est faite vraiment avec amour, grillée sur le charbon, parce que on va dire ça donne un goût typique, hein, le goût on va dire de la salade meshwiya. Vous pouvez aussi la faire au four ou sur la gazinière, mais bon c'est pas le même goût, ou bien même en fait à la vapeur. Bon, je suis pas trop fan à la vapeur, mais vous pouvez la faire, il n'y a aucun problème. Je vous ai présenté là notre salade meshwiya avec nos baguettes fait maison. Vous trouverez la recette ci-jointe. Voilà, j'espère que vous aimez ma recette. N'oubliez pas de vous abonner à ma chaîne Asma Passion Cuisine. ما تنساوش تعملوا لايك للفيديو ou vous abonner à ma chaîne. Voilà, je vous embrasse. ونتعداو. المشوية متاعنا نسحقوا فلفل حلوة، هذه فلفل حارة، كعبة باذنجان، طماطم، ثوم وزوز بصلات كبار. ثوم باش نسحقوا راس ونص، مي بون انا باش نشويهم هكا كاملين في الباربيكيو باش ما يتحلوناش. هذوما الكل باش نعملهم في الباربيكيو عندي لبرا، على خاطر ديما مطعمها خير. تنجموا تعملوهم في الفور، اما اذا تعملوهم في الفور عملوهم في الفيرسيون غري، وتحطوهم ديريكتومون على البلاك نتاعكم تاع الفور. تحطوهمش يعني عرفتوا كلوطه ديريكت على الفلام نتاع النار نتاع الفور، باش يجينا هذاك المطعم نتاع هكا المطعم تاع الشواء نتاع السلطه المشويه. فما زاد شكون يعملها على الغاز، يعني تحط مثلا بلاك وتحطها وتطيبها على الغاز. توت لي فيرسيون باهيين. انا ديما الميور عندي هي على الكانون ولا على الباربيكيو، ديما فيها ابن. اما كي يبدا الطقس باهي تنجموا تعملوه كي تبدا كشتاء، تنجموا تعملوه في الفور ولا على الغاز. On a besoin alors du poivron, du piment, une aubergine, des tomates, une tête et demie d'ail et 2 grands oignons. Même les oignons en fait je vais les faire griller en fait comme ça avec leur peau. Alors هنا بدينا حاطين الفلفل على الباربيكيو، ونحضرت لي ساشي كونجيلاسيون. ملي يكملوا يتشواو نحطوهم ديريكتومون في الساشي، سورتو سيباري، يعني تحطوا الفلفل وحدها الحلوه والحاره وحدها، البصل وحده، الطماطم وحده، سورتو الطماطم خاطر يخرج برشا ماء. توا نجيو ساشي، ناخذوا ساشي كونجيلاسيون هكا. Le fiston, merci mon grand pour ton aide. Alors, on va nos piments et nos poivrons. Ah, tu peux commencer à mettre les piments, Ryan. Voilà. Ça commence à sentir bon. Voilà, تحطوهم هو الواحد تحطوهم في الساشي باش هذيك القشرة تبدا لكم ساهلة من بعد تنحيتها. Alors là moi je vais توا بدينا نحطو البصل والثوم والطماطم. الطماطم ديما دو بريفيرابل تحطوها اخر حاجه خاطر تصب الماء. بعد ما شوينا الفلفل نتاعنا والطماطم والبصل والباذنجان والثوم والفلفل، حطينا في ساشيات كونجيلاسيون نخليهم يبردوا. وتوا ليتاب لا بلو لونغ هي تقشير الخضره نتاعنا الكل، ونخليوها بعد ما نقشروا نخليوها تستقطر بالكدا كي يعني شويه نعصروها، يعني سورتو الطماطم تتعصر، سورتو اذا ناويين باش تكنجلوها تحطوها في ديبو مغليين
افون، ما نفوحوهاش، خلوها مش مفوحه. كي نهار تحب تخرجها قبل بسويعتين هكاكا، وتحلوا البو نتاعكم وتفوحوها. هذه ان فيت استوس للسلطه المشويه اللي تحب تكنجلها. Alors une fois qu'on a grillé tous nos légumes, on les met dans des sacs congélation et puis après on les épulche et on les laisse égoutter surtout. Si vous comptez la congeler, les mettre dans des pots stérilisés et ne pas mettre les épices. On les laisse sans épices, sans sel. Et le jour que vous voulez en fait la consommer, vous sortez votre pot 2 heures avant et puis vous mettez vos épices, curcuma, du sel et du table en fait, le carvi du table, d'accord. Là on va passer on va épulcher nos légumes un à un, sachet par sachet. Moi je vais commencer bien sûr toujours je commence par les poivrons et les piments. نبدا toujours بالفلفل ومن بعد نتاكي البصل والباذنجان واخر حاجه الطماطم. نبدا بالفلفل اي سي فريمون تعملوا هكا خاطرها هكا اللي بقت في الساشي. شفتوا كيفاش تخرج في الماء نتاعها. اللي ما يحبش الكحل هذايا برشا يعني ما يقبلوش ولا حاجه. انا هكا شوفوا نحضر هكا ان بول فيه الماء ونشللها شويه يعني شويه دوبلاش ولا نحي الزريعه والسي نحلها هكا ونجي لهنا ونحللها ونحط لها باش يبدا لك اسهل. خاطر هكا باليدين سورتو ننصحكم البسوا الغواندوات خاطر اذا الفلفل نتاعكم حاره برشا فريمون تعملكم حاله في يديكم تحرحركم. فوالا هكا خليو عاد شويه باش تبدا لنا هاك لاسبي غريي والكل. نحطها في كيس كيما ريتو هكا باش تستقطر ونكملوا العمليه هذيا للفلفل الكلها. فوالا خضرتنا كلها قشرناها حطيتها تستقطر. ما نحكيلكمش الماء هذا مرتين نبدل فيه الماء بزع فيه الماء باردون. Voilà, on a épluché nos légumes, je les laissé égoutter bien, on va dire à peu près un petit quart d'heure. Et là je vais commencer à la mouliner. تو باش نبدا نرحيها. انا عندي الرحاه هذيا مانيال هي اما تنجموا تستعملوا الالكتريك ستادير تو سكي مولينكس هذوك اللي يبدو كلي يرحيوا الخضره. تنجموا تصير فما اللي بالمهراس لونسيان فما زاد الرحاه واحده اخرى كي تبدا تدور هكا كل شيء كل واحد كيفاش يرحيها. اما انا هذه تعجبني برشا. هذه شريتها من تونس جبتها معايا ونلقاها احسن وحده ترحي بالكدا سلطه وبوس تخلي لك الخضره يعني القشور نتاعها تخليها من الداخل من فوق يعني باهيه برشا. من بعد تخرج منها. فوالا بسم الله نبداو نتوكلنا على الله. هنا توكلنا على الله. نبدا انا بالطماطم اخر حاجه اللي قشرتها نبدا بها. فوالا يسوفي هكا ندورو نوريكم كيفاش منين يهبط الخضره. Là j'ai commencé par les tomates. Après il n'y a pas un ordre hein, en fait vous commencez par ce que vous voulez. حبيت جوست نحكي على الباذنجان. alors الباذنجان ماهوش حاجه اوبليجي هي فاكولتاتيف. اما انا مره ريتها في التلفزه يحكيوا عليها حبيت نجربها وملي جربتها والله رجعت نعمل فيها. ما تعملوش كونتيتي كبيره على خاطر ولا هي جوست باش تبنن وتعمل سورتو اذا الفلفل نتاعكم حاره برشا لا دوسي يعني تنقص الحروريه وتعطي مطعم باهي برشا. فريمون ننصحكم جربوها
وتتذكروا ان شاء الله. تطرحيوها لكلها وتحطوها في الصحفة متاعكم وتخلطوها لكلها. تحبوا تخلوها يعني إذا عندكم مناسبة ولا ضيفان ولا حاجة تستعملوها الكل، وإذا لا هي ما تصبرش برشا في الفريجيدير، يعني حكاية 4-5 أيام سا ديبون اون فادير السخانة والكل. أما أنا ننصح ديما تحطوا حكوك في الكونجيلاتير متاعكم، كي هكا نهار تشتهي والسلطة تخرجوها وقت تحبوا. أما كي تحطوها في الكونجيلاتير ما تفوقوهاش من الأحسن خاطر تخرج برشا ماء إذا تفوقوها. هنا كملنا، نجيو نحركوها لا ميلونج. هنا حركتها بالقدا، شوفوا ما شاء الله لونها ولا اخضر هكا بالقدا. انا ما نحبش نكثر فيها برشا طماطم على خاطرها تبدا تجي محمره وكل. ابخي سا ديبون نتوما الفلفل نتاعكم، اذا الفلفل نتاعكم حاره برشا يمكن تنجموا تزيدوا طماطم. هنا عندنا بالقدا مازال ما ذقتهاش، ان شاء الله ما تكونش حاره برشا خاطر كثرت فيها الفلفل حلوه زاده. فوالا توا باش نحي منها عندي انا كونتيتي باش نحطها في الكونجيلاتور ونخلي شويه باش نفوحها مع بعضنا باش نوريكم كيفاش نفوحها. بعد ما نحيت الكونتيتي خليتش برشا خاطر جوست احنا عائله صغيره، حبيت جوست نوريكم كيفاش نفوحها. هنا زيت زيتونه هي لا باز نتاع السلطه مشويه، وننصح فريمون تعملوا زيت زيتونه، تعملوش زيت النباتي ماهيش باش يعطي نفس المطعم. شويه ملح، هذا حسب الذوق، ما نجمش نقول لكم نص مغرفه ولا مغرفه. كركب، كركب بالكونتيتي هذيا ابوبخي ربع مغرفه ونص مغرفه تابل وكرويه. نحركوهم. alors pour les épices j'ai mis du sel, du curcuma et du carvi. alors le carvi c'est le تابل كرويه et c'est le carvi et coriandre en poudre, hein. Voilà, juste pour à titre d'info, pour pas que les gens vont dire oui mais non c'est le carvi, c'est le carvi tout seul. Voilà, c'est vraiment le mélange des deux. Et bien sûr la base c'est l'huile d'olive. Je vous conseille de ne pas mettre de l'huile tournesol ou autre huile, c'est vraiment mettre de l'huile d'olive. Là en fait à cette étape vous pouvez goûter pour voir en fait si le goût ça vous convient. Vous pouvez rajouter soit le sel soit les épices si vous trouvez que c'est pas très fort. هنا تذوقوا تشوفوا اذا ناقصه ملح ولا ناقصه فاح. كلوا زيت زيتونه تنجموا في الاخر بعد ما تحطوها في الصحن وتزيتنوها الكل تجيو هكا تعملوا فيليه هكا بالمغرفه ولا بالدبوزه نتاعكم تحطوا من الفوق. باهي وسا ديبون اذا حاره برشا تزيدوا لها الزيت. فوالا تاكلوا بالصحه والشفاء. توا باش نزينها.